دي هو ان انت تركز مع ربنا وتحاول تحسن علاقتك بربنا او تزودها. المذاكره مش هتطير، لكن في نفس الوقت المذاكره دي عباده، المذاكره دي ربنا بيكافئك عليها، وكمان لما تبقى في رمضان وانت صايم يبقى حسنات موت بقى. مع بعض بنحاول ننظمها بحيث ان احنا نستفيد من رمضاننا وفعلا نعبد ربنا على اكمل وجه، وفي نفس الوقت ما نضيعش مذاكرتنا ونضيع وقتنا، لان في ناس في اوقات في رمضان بيمتحنوا وفي اوقات في رمضان بياخدوا كمان ميد ترم، فالناس دي لازم تذاكر غصب عنها، لازم تذاكر. خلاص المغرب اذن، صلينا المغرب، وبعدها هنبدا ان احنا نريلاكس. الساعه اللي ما بين او النص ساعه اللي بعد الفطار لحد ما التراويح تشتغل ريلاكس، اهدى، اشرب كوبايه الشاي مع الاهل، روق حالك، دنيتك تمام، روح صلي التراويح يا باشا، ارجع من التراويح هنبدا جلسه مذاكره تانية ما بين التراويح لحد ما ننام مثلا 12 او 12 ونص. الفتره دي حاول ان انت تستغلها في المراجعه، لان انت بتبقى حرفيا مفيش الاكل واصل هنا وانت اصلا مش مركز والدنيا خربانه.